ابو نايف الطيباني، اسعد الله مساك. الله يمسك بالخير ورضا بعد. ما شاء الله تبارك الله. شو متحمس القهوه؟ اي نعم، هذا على ما قال عهدنا وتورثنا من الاباء والاجداد، الله يرحمهم ويغفر لهم. امين يا رب. كانوا يحمسون القهوه بهالطريقه، بدايه من المحماسه بالمبراده بالنجر وبعده بالمطبخ. ما شاء الله. هذا بدايات تجهيز القهوه. هذا طبعا قبل كم سنه يا ابو نايف؟ والله انا بعمري 63 من طلع قلبي وانا هذه طريقتي مع الوالد ومع امامي ومع على ما قال قدوتي من الجماعه. والى الان وانت على هالطريقه؟ اي نعم، انا ما الحاجات اللي انا ورثتها وعهدتها ما اخليها وانا لي حيله. ما شاء الله تبارك الله، ما زلت متمسك بما فيها بيت الشعر متمسكم الى الها. لا الله يعطيك العافيه يا ابو نايف. الله يعافيك. شكرا لك ابو نايف. الطريقه الثانيه الان بعد ما حمست القهوه. الثانيه الان يعني استوت الحمسه ايه حسب رغبه على ما قال صاحب الكار. ما شاء الله. وبعده بالمبراده. طبعا هذه عمليه التبريد الآن. هذه عمليه التبريد لما على ما قال هالطريقه هذه وتبرد، ولما انها بردت عاد توضع بالنجل والدق وبعده بالمطبخ. ما شاء الله. اي نعم، هذه الطريقه ان شاء الله. شكرا لك يا ابو يا نايف. هلا، حياك الله. ابو نايف، العمليه الاخيره الثالثه والاخيره اخر الان. عمليه نقول بها كذا يا ابو. ما شاء الله. كبينا القهوه بالنجر. بالنجر وخلاص يتم الاستعداد على ما قال. الان تدق بالنجر. اي نعم، بعدها خلاص تبدا بتصليح القهوه. اذا خلاص كبيناه بالقهوه اخر مرحله. الله يعطيك. وبعد والمبهار. ما شاء الله. ابو نايف، الان الهيل ايوه اخر مرحله على ما قال القهوه. بهالطريقه. ما شاء الله. اضافه الهيل الان مع القهوه. اي نعم. طبعا هذه جاهزه الان تعتبر جاهزه إيه خلاص. تقدم للضيوف. ساق للضيوف على طول. ما شاء الله تبارك الله. الله يعطيك العافيه. الله يعافيك يا ابن اخي. يا هلا والله وسهلا. شكرا لك شكرا لك. عفوا، يا هلا وسهلا. ابو نايف، هذا الشاهي القديم هذا. لا، هذا قديم. ما شاء الله، منين يجيبونه هذا؟ واني ما ادري، انا شريته من له محامص جاب والله. ما شاء الله. اليوم بس لا، انا ذي يخذمني بس يقول ما بجي الا هو. الله عاش ابو نايف. افتتاح يا ولد. في سمير ولا يبطي. ما شاء الله. يقول هذا التلقيمه القديم هذا. نبي يشره من ولا يبي منه. هذا والله. الحين نحط رزونة حمام. ها؟ حط رزونة حمام.